السلام عليكم، تركي معكم، لاباس بخير اخوتي. بغيت نشاور معاكم، الله يجزيكم بخير. راني باغي ندير واحد ال bassin وباغي ندير ديك البومبا ديال الطاقه، وعندي يلاه واحد 200 متر انايا، وعندي غير واحد الهكتار ديال البلاد. الله يجزيكم بخير، بغيت نستافد منكم، راني في المشروع، شحال ندير في الحفرة وشحال ندير في ال bassin؟ السلام عليكم السي عبد الله خويا، لاباس بخير؟ يعني كلشي مزيان. شوف السي عبد الله، بالنسبة لهاد المسالة ديال ال bassin وديال يعني مشروع ديال التنقيط، كيخص اولا يعني واحد المجموعة ديال المعطيات والمعلومات باش كيساعدوا في الدراسه. بينها الاولى، اولا بعدا خصك تعرف يعني داك الحاسي ديالك شحال كيخرج، يعني الصبيب ديالو، يعني شحال من طون في الساعه. كذلك خصك تعرف يعني شنو الزراعة ديالك اللي داير، يعني شنو النوع ديال الزراعة، لأن كل زراعة وعندها حاجيات ديالها من الماء، وهذا هو اللي كيحدد يعني شحال ديال الماء اللي غادي يخصك. بالنسبة واش تحتاج ال bassin ولا ما تحتاجش ال bassin، يعني هادو هما المعطيات اللي غادي يعاونوا يعني الصبيب ديال الحاسي وديال والزراعة، نوع الزراعة. ملي كنعرفو الصبيب ديال الحاسي ولا ال débit ديال الحاسي، هو اللي غادي نديرو dimensionnement ديال البومبا. يعني ديك البومبا اللي غادي تنزل في الحاسي عندها علاقة بالصبيب وبالعمق نتاع البئر، كتسمى la hauteur manométrique، وهي اللي كتحدد لينا يعني البومبا اللي غادي ننزلو، يعني شحال ديال الخيل. من كنحددو البومبا اللي غادي ننزلو منها نقدروا نعرفوا يعني نديرو dimensionnement يعني ديال الطاقه، يعني شحال من plaque اللي غادي تخصك ديال الطاقة الشمسيه، وحتى النوع ديال المحول، يعني شحال النوع ديال، لان المحول عنده علاقة بالبومبا اللي غادي تنزل. يعني الا كنتي غادي تنزل البومبا ديال 10 الخيل، راه خصنا نديرو محول اللي غادي يتحمل، يعني خص يكون ديال 10 الخيل. بالنسبة كما اشرنا، يعني عدد ديال ال plaques عنده علاقة بالبومبا اللي غادي ننزلو. ومن بعدها كنشوفو يعني ال plaques اللي غادي يخدمو بهم، واش ديال 600 واط ولا ديال 400 ولا. حنا ملي كنشوفو العدد ديال البومبا، يعني شحال من خيل، كنحولوها للواط، ال kilowattheure، ومنها نقدروا نعرفوا يعني شحال ديال دوك les plaques راه كيكونوا عاطين فيهم، يعني شحال من la puissance ديالهم، يعني شحال من واط. وديك الساعة كنعرفوا يعني عرفوا حتى string، يعني كيكون يعني شحال plaque اللي غادي تكون en série وشحال غادي يكونوا en parallèle. كما هو معروف، يعني الا بغينا نحافظوا على بغينا ندوبلو ال courant، يعني التيار الكهربائي، كنديرو en parallèle، وإلا درنا en série، يعني en série، يعني ال courant كيبقى نفسه، ولكن ال tension يعني كتجمع لينا. مثلا يعني plaque نقولو ديال لنفرض ديال 20 فولت، يعني الا درناها en série، ركبناها en série، يعني كي نقولو ركبنا خمسة د ال plaques، راه غادي تولي يعني 20 في 100 فولت، يعني كمثال وصافي. يعني الا بغينا ال voltage يتزاد كنديرو en série، بغينا ال courant يعني الاخر كنديرو en parallèle. هادشي اللي كاين.